كنا زمان بنحط على العلف رملة أو زيت أو دشيشة، وكان في اعتقاد سائد إن بالطريقة دي بنزود امتصاص كيس المح علشان ما يحصلش مشاكل ونافق في أول أسبوع أو 10 أيام. لكن العلم أثبت والتجربة أثبتت إن لما نستقبل الكتاكيت على بروتين عالي ده بيكون أفضل لزيادة النمو والحصول على وزن مثالي في آخر الدورة. يعني لو استقبلت الكتاكيت على دشيشة اللي هي أصلا عبارة عن طاقة عالية ونسبة البروتين فيها ضعيفة، فده مش هيلبي الغرض المطلوب. نفس الكلام لو حطيت زيت على العلف، حتى لو حطيت زيت على العلف انت كده بتزود الطاقه، فالكتكوت هيشبع بسرعه ومش هيحصل على البروتين المطلوب. اذا افضل طريقه للحصول على بروتين عالي هو العلف نفسه. استقبل الكتاكيت علف وميه، لكن فكره انك تصوم الكتاكيت اول 12 ساعه وتكتفي بمياه الشرب وتحط فيها سكر او عسل اسمر، الكلام ده غير صحيح. الفكره باختصار انك لو صومت الكتاكيت اول 12 ساعه ده بيقلل افراز الانزيمات اللي بتيجي من البنكرياس. يعني لما بتحفز البنكرياس على ان هو يفرز انزيمات الهضم من خلال انك تدي العلف والبروتين المطلوب من اول ساعه، انت كده بتفقد الميزه دي لو صومت الكتاكيت. فزي ما بقول لحضرتك كده، الصح والافضل علميا انك تستقبل الكتاكيت على علف وميه في نفس ذات اللحظه. ده هيديك ناتج او وزن مثالي على عمر اسبوع ممكن يصل ل 200 جرام، وبالتبعيه هيديك دوره مثاليه ممكن تخلصها بدري عن كل الناس، لن تزيد عن 30 يوم الدوره، وزن مثالي لن يقل عن 2 كيلو، معدل تحويل عالي جدا لانك حافظت على الجهاز المعوي من اول ساعه ونشطت انزيمات الهضم من اول لحظه. وانزيمات الهضم دي هي تعتبر المصنع اللي في الامعاء اللي بيهضم العلف، واكنك زودت طاقه الكتاكيت او طاقه المصنع بتاعك من خلال ان انت عارف المصنع محتاج ايه، فاهم ان الفراخ محتاجه بروتين من اول ساعه علشان البنكرياس يفرز انزيمات الهضم من اول ساعه، فتاخد انت الميزه دي وتشتغل عليها فتخلص دورتك بدري بدون مشاكل كبيره.